فهاد الحلقه غادي نهضروا على الموضوع اللي كيهمنا كاملين واللي يزعلنا كاملين وعلى الاقل كيوافق بيناتنا كاملين، المنتخب الوطني. واخا اليوم اكثر من البارح كاين نقاشات وبزاف الاراء واكثر ما بين معارض ومؤيد. حنا غادي نناقشوا هادشي اللي شفنا في جوج ماتشات ديفيرون ولكن مهمين بجوج، ضد الكابون وضد ليسوتو. واخا جاو في اطار اقصائيات كاس افريقيا اللي لعبوا عندنا في بلادنا، كان الغرض من الماتشات هو نشوفوا واش بصح حنا قادرين نلعبوا في بلادنا ضد منتخبات اللي مختلفه اللي جات لعبات معنا دو مانيير ديفيرون، واللي حتى حنا تعاملنا في ماتش دو مانيير ديفيرون. كيفاش، علاش، وشنو استفدنا من الماتش ديال ليسوتو خصوصا، وشنو استفدنا من الرباح اللي كيبان لارج ضد الكابون. بالزربه نناقشوا كلشي، نفصلوه ونهضروا على هضره والد ونهضروا على خطط والد في الحلقه جديده الناس الكره. خليكم معنا. جانا ماتش الاول ضد الكابون، خاص من اللي كنعرفوه مزيان، خاص من اللي ديجا عندنا معاه ذكريات سيئه، بالغالب عندنا معاه ذكريات سيئه. جا في الظروف اللي مختلفه وجا في قادر باش يلعب ضد منتخب مغربي اللي كيبقى على اقصاء في كاس افريقيا، ولكن في المخيله ديال المنتخب الكابوني كيبقى كمان انه كيلعب ضد فريق اللي دار دومي فينال ديال كوب دي موند. ميم سي جات دي كاس افريقيا ورجعتنا للحجم ديالنا. اللي بغيت نقول ان الماتش ديال الكابون كان يقدر يكون اسوء، وديك النتيجه ديال 4-1 ما عكساتش لنا داكشي اللي كنقدروا نتخيلوه. ملي كنشوفوا 4-1 كنتخيلوا فرقه مدومينيه، فرقه متيريه اكثر، فرقه خلعات لادفيرسير اكثر، دومينات في تو لي كومبارتيمون دو جو. ماشي هادشي اللي كان، بالعكس. واخا 4-1 ميرسي بونو باش بقات 4-1 ما ارتاحيناش، ورجعنا كاع الهضره ديال لا ليست والهضره اللي فات قبل واللي تقدروا تلقاو في لي ريزو سوسيو، خصوصا من بعد الالعاب الاولمبيه. داير الا ما درتش حلقه هنا في ناس الكره على الالعاب الاولمبيه، كنت كنهضر فيها ماتش بماتش في لي ريزو سوسيو، سورتو في انستغرام تلقاو باقيين كاع الفيديوهات مسجلين تما لي ريل اللي هضرنا فيهم شنو نقدروا نستافدوا، شنو خصنا ناخذوا من داك المنتخب اللي دار انجاز تاريخي وتكلاصه تروازيام، وكنعاودوا نهنيهم بالمناسبه. جا ماتش الكابون في الظرفيه، يعني من بعد ما منتخب قنع المغاربه كاملين، فرح المغاربه كاملين اللي كاع كانوا كيطمعوا في الذهب واحد الوقيته بلا كاليتي اللي كانت عندنا في داك المنتخب. جا داو المنتخب الاول، العريس الكبير اللي كنتسناو باركته، اللي خصو يدخل ويبين لينا ويطمئننا لاننا ديك كاس افريقيا اللي غادي نلعبوا هنا غتبقى في الدار. الضغط كان على والد، الضغط كان على شي لاعب اخرين باش يبينوا ان بلاصتهم باقا كاينه. دونك والد حاول يدير هادشي كامل، خلى الزلزولي بالمنتخب الاولمبي، خلى رحيمي اللي كان هداف الدوره الاولمبيه، خلى دي روبير، خلى خنوس عطاه فرصه ولكن حدا زياش دونك ما شفناش الخنوس. وبدا ابراهيم دياز والشونتي ديال الدفاع اختار انه يدير فيه عبقار باش يعطيه فرصه ضد مهاجمين اللي مزيانين اللي هما اوباميونغ وبوانغا والى اخره. وكان الفكره اللي جاتو انه يقلب حكيمي ومزراوي اللي بانت لنا انها نقصات بزاف من القوه ديال المنتخب الوطني في اليمن. ميمسي مزراوي كيبقى كويري كبير ودار ماتش كبير، ولكن اشرف في اليمن كيزيدك واحد الاكسبلوزيفيتي اللي ناقصه المنتخب. حيت المنتخب انا الحاجه اللي كنعيب عليه هو ناقصه الاكسبلوزيفيتي. كاينه بزاف ديال لو جو ستاتيك كنشدوها كنعطيوها كنبقاو نعرضوا فيها، ولكن لي زابيل الاكسبلوزيفيتي داكشي اللي عطى المنتخب عطاه رحيمي تا هو الطريقه باش مشى جاب داك البينالتي. هادشي اللي ما كانش عندنا في المهاجمين ديالنا، ناقصين لا موبيليتي سون بالون، لي زيفور سون بالون. يعني كانوا بزاف ديال الكويري سورتو فاش كيلعب حتى بن الصغير في اليسار، انا كيجيني زلزولي عنده بوكو بلوس دو موبيليتي حتى بلا بالون كيدير لي زابيل كثر ماضي بمعنى الكره. بن صغير كويري غيشدها غيلعبها، دونك غتكون منافسه على داك الكوتي. ورحيمي جو بونس بين بلي هو كابابل يتادابتا مع كلشي. ولكن جلوبالمون ماتش الكابون بينا بلي دفاعيا عندنا مشاكل، وفاش كنطلعوا البلوك ضد فرقه اللي مطيحه ميديون ولا مطيحه كاع كاريمون كيبقى الظهر ديالنا فيه مشاكل. ملي ما كاين ستيس نايف ما عندوش لا كومبيتيسيون، جربت شي عبقار ما يمكنش تلعب به بهذيك لا لين طالعه. هذا واقع، شفنا شنو كيوقع ليه في ظهره، وشفنا حتى فاش كيبغي ريكوبيري داك الروتار اللي عنده لان تضرب ليه في ظهره ما عندوش لا فيتيس نيسيسير باش يتبع لي زاكسيون كاملين. دونك الا بغيتي تلعب لين طالعه في بلادك واللي هو لوجيك باسكو العاده في سميات اللي عندك الفراق غادي يجيو يحاولوا يتسناوك ولا يمشيو بريسيوك، خاصك تخرج وخاصك تكون رابيد، تكون طالع عبقار ما يقدرش يعطيك. والله اعلم عاوتاني فهادشي اللي شفنا حنا قليل قدرنا نحكموا، لكن ربما ماتشات الاولين وهذه ما نكونوش عاوتاني قاصحين بزاف لان بزاف اللاعبين اللي بداو خايبين ومن بعد ولاو مزيانين. عبقار ما فيهش كلشي خايب، مزيان اتليتيكمون، مزيان في لا ديتونط، مزيان في السما، مزيان في شحال من نقطه، ولكن خاصك دير ليه ظروف وفي اطار خاصك دير ليه ظروف. نمشيو عند مول الظروف سي حكيم زياش. واش كاين كحكيم زياش في المنتخب؟ انا نقدر نقول انكا حيت هو حكيم زياش، لان كون كان لاعب اخر دغيا غادي نساو دغيا غادي يتحيد وما يبقاش كاع ديبا، ولكن هذاك حكيم. وحكيم انا عندي عليه انتقادات كبيره في لاتيتود ديالو بعض المرات، شنو يقدر يعطيك اتليتيكمون، شنو يقدر يعطيك في لي فور فيزيك، ولكن ما عمري
نكريتيكي لا كاليتي ديال الرجل ديالو، ولا كاليتي ديال ديك الرجل كاين بزاف د اللعابه كيلعبوا في المنتخبات ديالهم اليوم بلا كاليتي ديال الرجل. كولومبيا فيها خامس يلعب واقف، لعب واقف في كوبا امريكا كامله، ولكن حتى هو هذاك خامس، ولكن حطوه في ظروف. علاش انا قارنت خامس؟ حيت موراه كانوا لي زيفور. ما يمكنش بميليو التيران فيه خنوس وزياش ومرابط ما تكون ظلمتي فيه حتى واحد. راه ماشي ما ظلمتي فيه حتى واحد، ظلمتي فيه كلشي. ما عرفتش كيفاش وليد الركراكي يقدر يشرحها لينا، ولكن انا بالنسبه ليا الا الينيتي ان ميليو تيران بحال هكا ضد فرقه بحال الكابون، راه نورمال تكون عندك الصحراء اللي شفنا في ميليو تيران. حتى واحد فيهم ما كيجي ادوار دفاعيه الا مرابط. خليتي مرابط بوحدو، ومرابط سونتينيل بوحدو اللي ما عندوش اللي يخرج ليه كره ولا ما عندوش اللي ياخذها ليه من رجليه. راه شفنا النيفو ديالو كيفاش بان، زياده على انه جاني زايد عنده البوا الله اعلم عاوتاني، ديما معطل في لي زاكسيون. جا كاع معطل في كاع اللقطات اللي كان كيقطعهم وكان كيجمعهم وكينفسنا باش ما تمشيش لنا كونتر اتاك وكنبقاو لاعبين شويه كورتنا، هو جا معطل، جينا حنا كاملين معطلين. اما زياش كان كيطرى ليه كيديزوني باش ياخذها في ميليو تيران، كي باغي يلعب الدور ديال 8، باغي يلعب الدور ديال 10 في الاخر ما لعبتي حتى شي دور، من غير انك بينتي لنا باللي رجلك لا يولى عليها. في القيطات اللي قدرنا نوصلوا بهم كانوا دونجوروز كاملين، كان موراهم حكيم زياش. دونك هو العشرة، دونك بلا منازع دابا بالاكسبيريونس اللي كاينه والاكسبيريونس اللي عنده وفي هذه المجموعه، حكيم كاين في ميليو تيران بجوج شروط. الشرط الاول هو الدليل اللي يجري عليه، يعني الا ماشي اوناحي اللي وجد، شفنا في الماتش ديال لي سوتو اللي غنوصلوا عليه دابا النيفو ديال اوناحي، باسكو الخدمه كتبان، الماتشات كيبانوا، الا عندك مونك كومبيتيسيون كتبان. اوناحي عنده مونك دو كومبيتيسيون، ومشكل يكون عندك اوناحي عنده مونك دو كومبيتيسيون، ولكن ملي يكون عنده مونك دو كومبيتيسيون خصك تلعب اللي واجد، واللي واجد هو امير في لو رول ديالو غادي يكون مزيان. امير يلعب حدا سفيان ولا يلعب حدا ترغالين غادي يكون مزيان، وزياش غيلعب على خاطره في العشرة ديك الساعه كيف ما بغى، لانه لا كاليتي ديالو غتكون عندنا في هذيك البلاصه في الجنب. اون ا بيزون بيركوسيون، وديك الساعه يبقى التيرني هو وابراهيم، لا مركزيه اللي غادي تعاوننا بزاف. مي في غالب الاحيان خصنا ابراهيم اللي كابابل يدخل، ابراهيم اللي كابابل يكروشي في الكاري، ابراهيم اللي كابابل يكون دونجورو في الكاري، وخصنا لا كاليتي دو باس ديال زياش في ميليو تيران. ولكن ما نطلبش منه شي حوايج اللي هو غادي يبان فيهم خايب، ادوار اللي غيبان فيهم خايب، لانهم ما عمرهم تعطاوه. وما يمكنش حتى دابا ان سيغتاناج وراك عارفين شنو واقع في الكارير ديالو اللي هي الشرط الثاني باش يبقى في المنتخب. انا بالنسبه ليا خاصو يجيري الكارير ديالو مزيان، لانه في واحد اللحظه اللي خصو ياخذ قرار، يا اما غيمشي للخليج يا اما غيكمل في اوروب، الفرقه اللي غادي يلعب فيها وغادي يكون سيريو. ما يمكنش فين مشيتي يكون عندك مشاكل، يعني الا كنتي بغيتي تلعب خاص ضمانات وخاص لا كومبيتيسيون، لانه باراليل اللي انا بالنسبه ليا كونكورون ديال الحكيم، ميم سي ماشي بلا كاليتي ديالو اليوم ولا بالاكسبيريونس ديالو، هو بلال الخنوس هو المستقبل عليك. حنا متفقين على واش شفناه في العاب اولمبيه، وغادي كنظن انه غادي يبقى يلعب في بريمير ليغ، الله يسهل عليه. دونك غتكون كونكورونس كتلعب، دونك لا كاليتي على راسي وعيني، الاكسبيريونس على راسي وعيني، ولكن خصني نحطو في ظروف اللي يبان فيها مزيان ويبقى يبان فيها حكيم مزيان. انا هادشي اللي كنبان لي في الماتش ديال الكابون. اما القدام تقدر تكون انيماسيون، كاين كويريه، كاين لعابه دو كلاس مونديال، ما كاين حتى شي مشكل. مي دفاعيا عندنا مشاكل، وفي وسط الميدان عندنا مشاكل، خصنا نلقاو اللي يعاون امرابط. ما حد امرابط كاين. من ماتش الكابون جلغت شويه، دزنا الماتش ديال لي سوتو ورجعنا كاع دوك الذكريات السيئه ديالنا، كاع داكشي اللي ما كنعرفوش نديرو درناه. واننا نسونطريو، واننا نلعبوا ماتش كواريطوال، واننا ما نعاودوش دي سيكونس دو جو، ان ما شفنا بريمير ميطون بواحد الريتم ماشي ديال اميكال، كفس من اميكال ضد ادفيرسير اللي جاي يلعب ماتش ديال حياته، كيحاول ياخذ كاع لي دويل، يقول السما ديال اكادير كل حكمه، كيتهز كيشدها، وبقيتي كتعاود وتسنيت شونجمون بكري، لان الا كان ازنو مزيان وشي لعابه مزيانين باقي ما جاش اخو، ما جاش ودخل في دويل مع داك نقتناقير وخرجوا من الماتش وغلبوا، وبقى كيشوف في الاربيط، كيلعب مع الاربيط كتاب. ايوب ما نقدروش نلوموه، ما جاوش كواري بزاف، ما عادش شي كواري نقص يجيبهم بالراس. شكون كتشي تسنى يدير لا ديفيرونس؟ عاد لي داكشي اللي كان خصو يدير دارو جوج مرات، كيدخل كيسونطري كيدير روتري، داكشي اللي كيدير الناس اللي كيتفرجوا فيه كامل، هذيك هي كورشو، وهذاك الشيء هو اللي يقدر يعطيك. ما ناقصه شي حاجه في المنتخب، ربما الثقه مازال ما خداهاش كومبليتمون، مازال ما دخلش في بلاصتو في الجروب، ولكن ماتش ديال لي سوتو طولنا باش نماركي. القرارات اللي خدا وليد فورماسيون باش يدخل، ما عندي ما نقول للدفاع، داكشي اللي كان خصو يبدا. يمكن داري كان يكون بلاصه عبد الحميد، ولكن شاءت الاقدار ما كانش. وشفنا بلي يونس عبد الحميد لاعب اللي تقدر تعول عليه، الاكسبيريونس ديالو كتنفعه، هو اللي كان على نايف اللي باقي بعيد بزاف على كاع لا كومبيتيسيون. حنا صابرين لانه هو اللي كاين، وان شاء الله يربح دي مينوت. اسامه كاع داكشي اللي كيعرف يديرو دارو، مخير في لا كوفيرتور مزيان فاش كيلعب الدراري، كياخذ كره ما كيخباش،
امي ريشاردسون ضحيتي به شويه باش يبقى اوناحي مرتاح وهو اللي كيقرب هو اللي كيلعب ماشي مشكل، ولكن اوناحي كان ضعيف والضعف ديالو بان في كاع اللقطات لانه ما اونشينيش ماتشات وما مولفش اونشين. يمكن دي بود ماتش بور لانستون في المنتخب حسن ليه وحسن لينا حنايا ما انه ياخذ مسؤوليه من الاول وكلشي كان كيتسنى اوناحي يخرج بكري على داكشي اللي دار كاع، لان الكات كات اللي دارت وسالينا بها الماتش كان خاصها دار في الدقيقه 60 ماشي من بعد، كان خاصنا انا بالنسبه لي دار من الاول باش نجربوها بصح لانها حلات لينا ماتش. علاش حلات لنا ماتش؟ دخلنا لعابه اللي كابابل يلعبوها اون توش دو بال، ملي كتلعبها اون توش دو بال اي رابيدمون طالونات ولا قيس كره ولا لعبها غير ساهله ولكن اون توش دو بال صاحبك في رجليه كديستابيليزي هاد لي ديفونس اللي كيكونوا مسدودين، كديستابيليزي لي بلوك با. وشفناها في جوج كرات، شفناها في كره ملي دخل رحيمي حاول يلعب الطالون زلزولي كانت بعيده شويه موراها عاوتاني لا ميم ماشي لا ميم اكسيون مي اكسيون اخرى اللي تلعباتها اون توش هي ديال النصيري لا غوميز بتدير لابراهيم وابراهيم ديك الساعه كورتو كيدير بها لو غيست، ولكن كانت لانطونسيون اننا نلعبوا بالزربه ماشي نكونوا بريفيزيبل بشويه ونعطيو الوقت عاوتاني لذاك البلوك ديال لي صوتو يتجمع ونبقاو نسونطريو ليه ونضربوا فيه كرات ونتعصبوا. لا يمكن، خصنا نوصل لواحد لا ماتوريتي فين ما خصناش نبقاو نتعصبوا ملي تعطل بيش. المنتخب عنده لا كاليتي خصو يصبر على راسو ويحاول ينوع اللعب. واش شفتوا شي حاجه اللي تعاودات ديسين واش شفتوا دي زاكسيون اللي تعاودوا في ماتش ديال لي سوتو؟ تعاودات شي لقطه اللي شدها هذا ما عدا ازنون اللي كان كيحاول مسكين انه نفس ديال الماتش الاول وحاول حكيمي في ليمن اوفونسيفمون ما جاش ما عطاك حتى شي حلول حتى الاخر. يعني الحل كاين عندنا في يدينا خاصنا نزعموا. السبب ماشي هما اللعابه ديال الاولمبيين كيف بغى يقول لنا وليد الركراكي اللي مازال ما واجدينش باش يكونوا في بريمير ايكيب. اسمح لي اللعابه ديال الاولمبيين عندك دي زاج اللي كيلعبوا تيتولار في منتخبات اللي انت كتاخذهم كقدوه اللي هما فرنسا على سبيل المثال، اللي هما الصبليون اللي عندهم دراري صغار وكيلعبوا في ليكيب بريمير. بزاف اللعابه اللي كيلعبوا في ليكيب بريمير. علاش انت كتقول في التصريح باللي راك شفتو انا عارف الفرق ما بين اللعابه ديال الاولمبي لا معلاش تقول انك ما حطيتيش نفس السيستم ديال المنتخب الاولمبي. هاد المنتخب الاولمبي اللي داير عليك الضغط ديال باسكو لعب كره واعره فرنسا اللي انت قلتي وي بيان سور كان عندك يد فيها على راسي وعيني يا سي والد كلامك هو الكبير، ولكن واش لانيماسيون ديال الميليو تيران ديالك بحال لانيماسيون ديال الميليو تيران ديال المنتخب الاولمبي؟ ما كنظنش. والناس اللي شافوا غير شويه كيبان الناس سي با لا ميم شوز. واش لي بروفيل هما حاولتي دير بهم لا ميم شوز ولكن اوناحي ما عطاش داكشي اللي عطا الخنوس اون تيرم دو فوليوم اون تيرم دو فولونتي. لي دويل تا هما شويه واخا الخنوس ضعيف في هادشي. بالنسبه لي الخنوس كان خصني نشوفو في هاد الميليو خليه 3 ماتش ديال خليه يلعب لي تريو ديالو يلعب الماتش ديالو اونشيني بدوزيام ماتش ماشي مشكل. واخا الماتش الاول ما كانش عليه الاجماع ولكن انت ما خليتيش يكون عنده اجماع حطيتي حداه زياش. يعني كاع داكشي اللي كيعرف يدير بلال زياش غير يجي ياخذ من عنده بالون ويديرو. في هذا الماتش فين كان خصو يلقى راسو بلي روبير ديالو في ميليو تيران مع صحابو قررتي انك ما تلعبوش تلعب اوناحي اللي يلاه مشى سينا في فرقه والصيف كامل وهو ما عارفش راسو فين غادي يلعب. هنا فين انا بقى فيا الحال بالنسبه لي ضيعنا وقت اننا نشوفوا فريمون شي حاجه اللي جديده. ولا جوستيفيكاسيون زادت غداتني انك تقول انا عارف الفرق العالم عارف الفرق ما بين الاو 23 والمنتخب الاول ما فيها باس الا عاودتي كيلكو شوز كي مارش ولا كيلكو شوز كي فونكسيون. الحمد لله عندنا لعابه دو كلاس مونديال اللي كيقدروا يديروا لا ديفيرونس. انت براسك قلتيها مرحبا. ولكن انا ما كنهضرش مع وليد دابا زعما نيشان ولكن هادو اسئله اللي كنسول راسي فاش وليد كيكون كيهضر ولا وليد كنتصنت ليه في لا كونفيرونس دو بريس كنتصنت ليه بزاف لان كتبين لينا شويه ديال لي سين ديال الدماغ ديالو فين هو المايند سيت ديالو فين كاين. انا ماشي ضده الجمهور ولا تيفهم من غير جمهور الراي العام ولا عنده راي لان لي ريزو سوسيو كاينين وكل شيء ولا يقدر يعطي راي. غنرجعوا ان شاء الله بحلقات اخرين ديال البطوله ما كنبغيش نهضر فيها يلاه بدات ما كنبغيش انا عبره بالخواتيم ولا عاد زاد شويه ديال سسبنس ونشوفوا شنو الفراقي ديالنا كي واجدين. الراجا ما كطمئنش اطولي نيفو بالنسبه للدراري الرجويه اللي كيسولوني ما نرجعوا هادشي ونهضروا فيه كنهضر فيه ريغوليرمون في لي ريزو سوسيو ما تنساوش راما عندكم هنايا غادي يطلعوا ياك. وسمحوا لنا الا غبرنا شويه هاد الصيف عاوتاني هي كنوجدوا كونسيبت جديد ان شاء الله ولكن كانت ظروف صيفيه ياك الدراري. ان شاء الله في راسكم. السلام عليكم وديما مغرب.